لبسه جربيه لبسها déjà في الفيلم. فرحان برشا، اول projection في جربه، donc في l'Agora. قعدنا 10 15 يوم في جربه، 10 15 يوم فيهم برشا تعب tournage، فيهم برشا محبة الجربه كبرت، فيهم de très très bons moments passés dans de très très beaux endroits. يظهر لي تونس كاملة تحب جربه والناس الكل تحب جربه، وحاولنا في الفيلم هذايا انه معناتها بخلاف انه نوريو قصة comédie romantique مزيانه، très beau scénario et cetera، اما نعملوا زاد la promotion d'un très bel endroit موجود في تونس اللي هو الجزيرة هذايا. ان شاء الله الفيلم يعجبكم. déjà اكثرية الممثلين في الفيلم يعرفوا بعضهم وصحاب. انا وفاطمة مع ال partenaire direct نتاعي صحاب برشا برشا برشا، donc une très belle énergie مزيانه، ونتخيل باش توصل للمتفرج. donc اجاو تفرجوا وان شاء الله يعجبكم الفيلم. Got up exactly in the AM.